ميثم حبيبي، عايد اهله واصدقائه، اصدقائك عندك عايدهم؟ كل عام وانتم بألف. هم وينهم؟ عينيك وينهم؟ هاي الكاميرا، هاي الكاميرا. كل عام وانتم بألف خير. كل زين، وانت شو اسمها مدرستك؟ الرياحين. الرياحين، طبعا احلى شربة الرياحين، شربة الرياحين هذا دعاية مال شربة الرياحين. مو رياحين، ليش ما رياحين؟ يقول شربة الرياحين. سلمنا على الرياحين. يقول شربة الرياحين. يلا نتكلم ولا نحكي ولا تفصلني من وراك. كل عام وانتم بخير. شنو شنو؟ كل عام وانتم بخير. كل وليد تقول للناس كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم راح يبكي. كل عام وانت بخير.